البرنامج برعاية بنت ولد، برنامج جميل يقدم لكم برعاية داف. مع بروند كل يوم بيبيش وبيبيشة مستعدين. هذا البرنامج برعاية ماما. شحال عزيزة يا ماما. هل ترغبين بتجربة جديدة على شعرك دون هم التلف؟ دوف يقول لم لا؟ لا تخافي، غيري مظهر شعرك دون هم التلف. نعم، سيكون هناك تكسر، انزعاج، شد وسحب وحتى لعب بالألوان، لكن يمكنك دائما البدء من جديد وإعادة المحاولة، لأن مجموعة دوف للإصلاح المكثف الجديدة تحتوي على الكيراتين النشط الذي يغذي الشعر بعمق. قولي وداعا للتلف وغيري في مظهر شعرك وحافظي على جماله. مجموعة دوف الجديدة للإصلاح المكثف، حان وقت المرح. مطبخة جديدة من برانت، متعددة الطبخ لطهي آمن. برانت دائما وفي أي وقت. وليدي شحال يحب يلعب البالون، كي يكمل اللعب ويجي جيعان ما يشبعو غير سباغيتي ماما. نهار فرحو قال عماتو ما إلا كسكس ماما. وليدي دار حالة في عرسو وصحابو الكل يفرحوا له، ونهار زدنا فرحنا له بملاك معلوم طمنتنا غير بسميد ماما. ملاك يا العميرة كبرت وصامت رمضان، درنا عليها سهرة وهذيك الصامصة العزيزة فرينة ماما. أنا وعائلتي عمرنا ما نستغناو على ماما. شحال عزيزة يا ماما. يا مودريتشا لازم يربحوا اليوم، لازم اليوم تفهمونا جماعة على البالون. كل يوم كل يوم الماتش في داري، كل يوم حتولي خلاص انا داري ولات stade c'est bon. لا فهميني، كي حبتني انا ما نشوفش مدريد مع تشيلسي، match impossible نراطيه بيبيشا، كنت capable نراطي عرسنا وما نراطيش هذا الماتش مع pour être logique. Pour être logique بصح بزاف بزاف تشوف كاع les matchs ما تراطي حتى ماتش، انت même ال championnat تاع الزيمبابوي وتشوفها يا العب بلعب بلعب خويا، العب بلعب، فرحوني فرحوني. علاه changez la balle، changez tic tac، لازم tic tac. Penalty penalty بيبيجا penalty، oh penalty، oh penalty، هاي لك بينالتي. بصح وعلاش بينالتي؟ علاش بينالتي؟ البينالتي باينة بيبيشا، شوفي مليح parce que شدها بيدو، قاسها بيدو كيما البينالتي. هيا بينالتي، هيا بينالتي، ماشي هذا كيتيري، ما نحبوش كيتيري هذا. انت راك مع البيوضه ولا مع الزروقه؟ عطاو بينالتي بيبيشا، ما سمعتكش وشنو؟ قلت لك انت مع البيوضه ولا مع الزروقه؟ اني مع البيوضه بيبيشا، اني مع البيوضه. انا مع زروقه parce que زروقه la tenue تاعهم شابه على تاع البيوضه. شوف. تما انت حسبت لك انا في défilé de mode هنا، واش دخل شابه ماشي شابه؟ هذا كنت فيني انا كي كنت نلعب بالون، انايا كنت كي نوقف في ال terrain déjà نتيري من ال centre دايما but، les supporters كاع ينوضوا يصفقوا يعيطوا بيبيش بيبيش، ومن داك ندخل للدار نعاود نولي للسطاد مازالهم يصفقوا عليا، ما نولي غدوه من داك مازالهم يصفقوا عليا. كي كنت نلعب بالون دوك الايامات ما يتنساوش. واش تحبي ديري؟ يما لا انت تروح وما يقعدوا يصفقوا عليك. صح، هي لو كان تسكت خير وتخليني نشوف الماتش. هذاك لو كان تشوف مرتي البارح كيفاش كانت supporter جوفنتوس راسك يحبس يا اخي. normal، انا مرتي تشوف كاع les matchs، تروح للسطاد كاع. كيفاش؟ تروح للسطاد؟ لا لا زيد قولي مرتك تعرف تلعب football وخلاص. تلعب très très bien، خير مني ومنك كاع. حبيبي انا نهضر معاك sérieux على بالك. انا تانيك تحمد خاطرو. خويا بارك الله فيك صح. بارك الله فيك. اخويا روح نتخاطرو. خلاص مالا غدوه اروح للسطاد تشوفها كيفاش تلعب. je préfère شوف نديرو ماتش تلعب انت ومرتك، انا ومرتي، واللي يخسر يخلص حشا في la matraque. هيا فيها très bien. بارك الله فيك حبيبي. يا بيتشو جيب لنا السكر يا خويا، على قهوة بلا سكر. هيا دوك ديسينو بيبيش هايليك صغيرة هكا شوي با، وبيبيش اوليك طويل bien sûr comme دير لي تشوف الشعر من الفوق، شعري واحد les détails دخلي فيهم. هايليك بيبيشا راهو عندها ال ballon، c'est bon رانا في ال terrain وخرجتي بالون لهنا، واش معناتها؟ corner. oui corner بيبيشا، منا corner منا la touche، قلت لك la touche راه كيف la touche، احكي لي la touche كيفاش ديريها. كي نكون واقفة وكاين واحد يدير la touche راقد، la touche كيفاش ديريها بيبيشا؟ انا جاب لي ربي ال football يا اخي تلعب برجلين ماشي باليدين، alors برجلين يا بيبيشا. la touche تحكمي بالون وديريها بيدك، la touche بيديك، علاش كي تغلقي في راسك؟ علاه؟ صح خليني نفهمك ما تقلقيش، راهو بالون عند بيبيشا تيرات hop مرت حميد هايليك مسكت البالون بيدها، qu'est-ce que ça veut dire تما؟ coup de ciseaux pointu كورنيري. شاد الفلسفة هذه كورنيري ولا اخر يا بيبيشا، concentrer معايا شوية. علاه coup de ciseaux pointu كورنيري؟ même في الجابون ما يفهموهاش هذه. non هذيك معناتها بينالتي، رانا زعما بيبيشا في ال centre هكذا، هاكي تجري جري جري مرت حميد تقيسك ب coup de pied الرجل، اش معناتها؟ عباك نحكمها من الشعر، شوف ندور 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 ونديريها وين ال public. راكي تخلطي بين الجودو وال football يا بيبيشا، علاش حم شعر علاش العنف؟ خلاص خلاص بيبيش حم باباك حيبدا حريم سلطان، هيا خلينا نمشي نروح نشوفوا حريم سلطان. concentrer معايا اقسم بالله يا بيبيشا والله وزعما نربحوا هذا الماتش غير نديك للترك وتستقهوي مع حريم السلطان هدايا ونخليك ديري shopping. راك تمسخر. كلمة تاع رجال ولا بطلنا؟ قولوا والله قسما بالله. hop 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 hop. عشاك تعيط عشاك تعيط عشاك تعيط بالعقل بالعقل. شكون انا؟ شكون؟ على بالي بلي انت l'entraîneur بصح بالعقل عليا بيبي، jamais لعبت ماتش. بيبيشا aller-retour روح. voilà voilà شعرك بوجي شعرك بوجي شعرك، بارك الله فيك بارك الله فيك بيبيشا. hop ولي en arrière ولي en arrière بي، c'est bon c'est bon c'est bon. هنا اروح لهنا récupérer، بارك الله فيك بيبيشا. On va travailler le mollet interne، le mollet interne. Ça veut dire راكي حتشوتي، وريني كيفاش تشوتي la façon la façon. كيفاش تشوتي؟ تيري البالون؟ تيري لي وتشي وتشي تيري، اخي تمسخري بيا. ما نعرفش نتيري، انا نسيي برك هكاك برك. ها قلت لك شفت ما نعرفش ما la façon تاع tir، رجلك رجل tendu tendu. راكي تمسخري بيا، راكي تكبري بيا. عندي ماتش عندنا ماتش عندنا ماتش. اي mais ça va pas، كيفاش هدايا البالون بلاصي حبيتني ندوخ و déjà شعري يتخسر كامل. شعرك يتخسر. تيك تاك تيك تاك تيك توك تيك. يا ربي يا ربي يا ربي شي دير. ربي يقطع حوايجي. واش بيك؟ خلاص ما نقصروش، راني نقصر برك، هذا ما كان، راني حابة نقصر شوية. انا نقول لك ماتش مهم، حميد ومرته بيبيشا، حميد ومرته des grands، c'est des grands. مرته بهذا ال niveau حطردك. كيفاش انا تغلبني مرت حميد؟ ça va pas ولا؟ دوك تشوف، دوك تشوف كيفاش دايرة. فرحي هاي بيبيشا. 1 2 3. اسمح لنا خويا، واش بيك؟ ايوا ماني جا بالكو بالكو ياكل الناس، ياكل عباد. بيبيشا وصلنا لل moment le très important. شوفي فيا نهضر معاك la tactique تاع الماتش. انا قلت نبداوها ان شاء الله 4 4 2 4 4 2. شوفوا بلي ما قدرناش، tic tac tic tac. بيبي شقولي واش نلبس، هادي ولا هادي ولا هادي؟ couleur. نهضر لك على الماتش تهضري لي على اللبسه ولا couleur. تسمع كي حابة تهبليني بيبيشا، كي حابة نخسروا الماتش ونتبهدل قدام صاحبي. خلاص بيبيش خلاص، قولي شوف واش يجيني assorti مع training هذيك اللي شريتها لي la dernière fois، ال bleu ولا ال jaune؟ يرحم والديك يرحم والديك، concentrer لي معنا. هاي نفهمك هاي نفهمك بيبيشا، رانا en plein match، رانا en plein match. هذا انت هذا انا، نباسي لك البالون نحصلوا في l'attaque، نغمز لك ندير لك هكا. شوفي ساك تبدل la tactique، نولوا من l'attaque نهبطوا la défense. يرحم بابك، حنا رانا ربعه قروده، ربعه قروده، واك داير لي هنايا l'équipe nationale، هم بزاف هنايا les joueurs، كيفاش نعرف انايا دوك؟ كيفاش نفهم؟ entraîneur اللي فهمتك في la tactique هكذا، انا اللي فهمتك اش تلعبي، c'est bon. وين راني انا؟ راكي في l'attaque، راكي في l'attaque، راكي تبوجي وتقلقيني، نجيبك supporters مع les supporters ما تغني معاهم. déjà نقول لك حاجة، اطلعي شوي فيا، روحي ترقدي parce que غدوه نوضو الصباح بكري على 7 concentration، وجدينا الكابا تاع الماتش ومنا. على قداش على قداش؟ 7 عندنا ماتش. Non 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 non، ما نقدرش على 7، انا لازم نجوز عند مومو. عند مومو، ومومو يحل على 8. شكون مومو؟ كوافور ديالي. ماتش توزي هاد bien sûr. واش عم بالك وقيلا نروح نلعب الماتش وشعري طالع في السما. حاجة واليوم ناس قاعد يشوفوا الماتش واقفين مع بيبيشا وبيبي دم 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 دم. ضحكتني. اسمحي لي بيبيشا، انا اليوم كونفيرميت باللي بال 4 4 2 تاعي شوية très très grand entraîneur، فنان في ال terrain، فنان ما كان لا سعدان لا حليلوزيتش لا غوركوف. شكون كاين؟ شكون؟ بيبيش بي بيش بي بيش. ومرتك ومرتك في ال terrain يا خي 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 بيبيش. premier but، deuxième وال troisième، لو كان ماشي انا. صح صح، ما تماركيش انت. ضربناهم 3 2 تبهدينا. شفتها كي كنت نمشي ومن بعد عطيتها ب coup de ciseaux كيفاش. مريتها تما شتك تحت على وجهها direct. على وجهها. لا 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 تحت على وجهها. ça fait pas دير بحنا كنت تضحكي لي هكذا بيبيشا، ما تضحكيش هكذا. راني فرحانة راني فرحانة. انا سمحي لي بيبيشا، غدوه تلاقى مع حميد يكون جاي هكا في الحومه يحط راسو 3 2 تبهدينا، كليناهم بالون. بيبيشا انا والله غير كنت جات الدنيا دنيا ولا غير ماما يعطوني نونطريني l'équipe nationale. على بالي بيبيشا بلي نجيبو coupe du monde، والله غير نجيب coupe du monde هكذا 4 4 2 5 2 8 8 2 4 5 2. وراو ال cadeau تاعي؟ ربحتيني ال cadeau تاعك، voyage للترك وبيبيشا دير ال shopping كيما قلت لك. تستاهلي تستاهلي، فن في ال terrain فن. شنو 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 shopping في la Turquie؟ هيا بركة ما هيا بركة ما تخلط. انا اللي حابة نروح l'Italie نشوف la Juve مع الانتر ميلان، راني حابة نشوف الماتش في الصطاد. كيما سمعت. عاودي ولي لعقلك بيبيشا، parce que ديري bien في بالك بلي من العادات والتقاليد تاعنا وحنايا interdit، c'est pas beau تروح الطفلة للصطاد. هبلتي ولا واش؟ في الجزائر وقيلا يروحوا البنات للصطاد. بصح ما راناش في الجزائر، راني قلت لك طاليان، j'ai bien précisé، قلت لك طاليان ايطالي. ما كان لا طاليان لا فرنسا لا النعجه لا الحراش لا غردايه لا كاميرون لا باماكو. نساي تطلعي للصطاد. شوفي الماتش في التلفزيون، نخدم لك gradin صغير les tribunes صغار وقعدي شوفي الماتش. سمع هكا عفستها لي. ما عفستها لك ما والو، la vérité. 401 première. تما بيبيشة هبلتي انا ما نشوفش الريال مع تشيلسي. خلينا sois شوية logique. علاه جاتك غير الريال وتشيلسي؟ او تشيلسي. شاورما. اه. زعما حميد خاصها بيدو. واش معناتها؟ معناتها coup de ciseaux pointure. انا كنت شديتها pointure ما قلتليش كي حتقولي علاش. كامل هكذا ولا نهار كامل الضيافة دايما هكذا. بوسني وحده. اه صح. فاميلي هذا بيتو هذا مسكين كنحكي لك حكايته. كان عايش بوشاويش الغابة. لقيت له خدمة هنا. يعطيك الصحة. هذا يدير الخير يا خو. خير الله عندك حسنه. هذا la cousine تاعو هي اللي la fiancée تاع موغلي. نولي غدوه من داك الصباح نلقاهم مازال ما يصفقوا parce que كنت grand joueur يا ميسي كنت نتلفها له. واش بك؟ اي la belle époque جال. يما لا انت تروح وهما يقعدوا يصفقوا عليك. صافي منا نهبطوا. وعلاش ماشي من la défense تعاود تولي tactique؟ L'attaque قلت. بهدلناه بيبيشة تبهديله كبيرة. تبهديله. Oh là là. وكيفاش l'équipe nationale وان شاء الله تولي. خلي التاكسي نسيتو خليه غدوه ماشي. اولا لا لا انا هكذاك كانت قطفه قوية يا بيبيشة. لو كانت عنده بالك ينطلق بها ممتازة. حضري حضري شلاتاي انا شلاتاي اللي حمزة بالجغمه ممتازة من الجغمه. والله لا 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 يا الشيبس لا يا الشيبس حبيت خويا مروان. لا قال لي نروح عند بيبيشة. بيبيشة كولي شوية شيبس ممتازة شوية. لا ما تقوليش هذا كاوكاو. نعم ياكل حبه كاوكاو حبه pistache ممتازة. راح يخدم لا ملوز لا. ايه ايه جاكو يا جاكو. Dimmi quando tu verrai. Dimmi quando. ثلاجة No Frost جديدة من برانت من أجل احتفاظ أفضل. برانت دائما وفي أي وقت. خبر عاجل. هذا وين لحقنا الخبر. في هذا رمضان كل محلات اونو ما تزيدش في اسعار اللحوم الحمراء، مثلا الكيلو من لحم الخروف اصل جزائري يبقى بنفس السعر. في رمضان غير اونو اللي يفهمكم، اونو يحسن معيشتكم. وليدي شحال يحب يلعب البالون، كي يكمل اللعب ويجي جيعان ما يشبعو غير سباغيتي ماما. نهار فرحو قال عماتو ما الا كسكس ماما. وليدي دار حالة في عرسو وصحابو الكل يفرحوا له، ونهار زدنا فرحنا له بملاك معلوم طمنتنا غير بسميد ماما. ملاك يا العميرة كبرت وصامت رمضان، درنا عليها سهرة وهذيك الصامصة العزيزة فرينة ماما. أنا وعائلتي عمرنا ما نستغناو على ماما، شحال عزيزة يا ماما. قدم هذا البرنامج برعاية بنت ولد، برنامج جميل قدم لكم برعاية دوف. مع براند كل يوم بيبيش وبيبيشة مستعدين. هذا البرنامج برعاية ماما. شحال عزيزة يا ماما.